الإخوة والأخوات، السلام عليكم. اليوم إن شاء الله كما نحضروا السيرو أو شراب ديال علاج السعال. كنحتاجو الفجل يعني الأخضر، وكنحتاجو العسل الحر، وكنحتاجو هادي باش كنحكوه في الزلافة هكا. كنضيفو ليه معلقة ديال العسل الحر، المعلقة دابا زدناها هنا، كنحركوه مزيان حتى كيطلق هاد الماء هاد السيرو. دابا العسل زدناه هنا ياك، هذا حكيناه مزيان وزدنا ليه العسل. غادي ناخدوه مزيان حتى تشوفوا طريقة باش غادي نعصروه ونخرجو منو السيرو. شوفوا معايا هذا وصلنا نظن كما تشوفوا هكذا حصلنا على شراب يعني طيب، شراب يعني جيد لعلاج السعال للأطفال الصغار والكبار.